موديلات على السريع، بس باعوا لي هذا الموديل هو هذا بالطيارة، بس باعوا لي الجمال مالته. طبعا كل موديل موجود هنا به خمس الوان. بس باعوا لي هذا الموديل يجي light وموسيقى واناره. هذا البايسكل ولا غلط. بس باعوا لي هذا الفرنسي راح يجي نفر واحد. بس باعوا لي، باعوا لي، باعوا لي الترتيب سريع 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 سريع. هذا قياس 2 الى 3 سنوات. بس باعوا لي، باعوا لي ايش تشكيله. بس باعوا لي، باعوا لي، باعوا لي الكميه. باعوا لي هذا شنو؟ هذا الفرنسي نفرين. بس باعوا لي سله اماميه، سله خلفيه. باعوا لي، باعوا لي، باعوا لي الجمال، باعوا لي. طبعا السعر مالته راح يطلع لو 35 او 40، ما اعرف سعرهن طبعا. بس باعوا لي الجمال، موديلات عماد. شوفني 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 شوفني. بس باعوا لي اللون، باعوا لي، باعوا لي الجمال، كلهن موسيقى واناره. بعد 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 بعد، شنو عندك بعد؟ شنو عندك؟ باع لي هذا الفخامه. هذا لونه. هذا الفخامة هنا، طبعا يتحمل وزن اكثر من 70 كيلو هذا الموديل. بعد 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 بعد، سبايدر مان. بس باع لي الجمال، كل موديل راح يجي خمس الوان. باع لي هذا، باع لي هذا مرسيدس. باع لي الجمال مالته. بعد بعد بعد، والكميه ما احكي لكم، كمية خير من الله. باع لي هذا النفرين. باع لي الجمال مالته، والله ماكو هيك والله. جرس جرس سي النفر والفرنسي النفرين هم وفرنا لكم.